كانت واحد المرأة صالحة اسمها حنة بنت فاقودة، كانت متزوجة بعمران وكانت ما كتولدش، ولكن كانت كتدعي الله من قلبها. واحد النهار شافت طير كيطعم طير آخر، تأطرات وقالت يا ربي حتى أنا بغيت وليد نرضيك به. الله استجاب ليها وحملات، ومن كثرة فرحتها ندرات الجنين لله باش يكون خادم في بيت الله. لكنها ولدت بنت سماتها مريم وقالت يا ربي هاد البنية ندرتها ليك خادمة في بيتك فتقبلها مني. الله تقبلها منها ورباها في طهر وقداسة. وكان النبي زكريا عليه السلام كيتكلف بها، كان كل مرة كيجي يشوفها كيلقى عندها فواكه ونعيم. كيسولها منين جاك هادشي يا مريم؟ كتجاوبه هو من عند الله، الله كيرزق بلا حساب. في ديك اللحظة زكريا دعا الله باش يرزقه بوليد، مع أنه كان كبير في السن ومراته ما كتولدش، لكن الله رزقه بوليد سماه يحيى، وكان نبي صالح من صغره. إذا الدعاء الصادق والتوكل على الله كيغيروا القدر، ورحمة الله لا حدود لها.